Lipoprotein. فال HDL هو type من هي شنو هي ال lipoprotein؟ كم نوع عندنا؟ اربعة نوع. Chylomicron، بعد LDL، VLDL، HDL. زين، فعندنا ال HDL اللي هو شنو هو؟ ال good cholesterol. اللي هو ليش يسموه good cholesterol؟ لان هو شو يسوي لنا؟ يسوي لنا reverse transport of the cholesterol. وياي اخر واحد شو اسمه؟ محمد، علي. يلا علي، شنو يعني؟ ليش؟ هو دهون. ليش كل ما تزيد كل ما احسن؟ محمد، محمد. هسه نجي نحكي، قال في نحكي حتى هاي بس lipoprotein. ال lipoprotein هي شنو؟ عبارة عن عبد الله وياي، مستر عبد الله، عبد الله. يلا، هاي density lipoprotein. Lipoprotein هو عبارة عن شنو؟ Lipid protein اللي نايم. زين، يلا، lipid protein. ليش؟ لانه lipid insoluble بال blood. شو يسوي له؟ يحتاج الى شيء نقله، فشو يسوي؟ يرتبط ويا بروتين. هذا البروتين شو يصير وياه؟ يسموه ال lipoprotein. عندنا اربع انواع. Chylomicron اللي هو شو يسوي لنا؟ اول واحد ينقل ال lipid اللي ناخذه بالاكل من ال intestine الى ال liver. عندنا البي ال دي ال والال دي ال فيهن ينقلون ال lipid من ال liver الى بقية اجزاء الجسم. ال HDL يسموه reverse transport of the cholesterol، يجمع لنا ال lipid يرجعنا اياه وين؟ للل liver. في عبد الله عيد. ينقل ال lipoprotein، ينقل ال lipid من ال intestine. هذا هو. ايه. اسمه؟ صح. شافع ما اسمه؟ عبد الله. هو اسمه lipoprotein. ما اعرف. Lipoprotein قلنا اربع انواع. ال HDL هو يكون good cholesterol لانه هو راح ينقل لنا ال lipid الزايد من ال peripheral tissue الى ال liver. ليش؟ لا ما يصير بها metabolism، لا ما يصير به excretion. زين، يسموه good cholesterol. ال HDL شو اسمه؟ احنا في هذا الحال بقية ال lipoprotein كلها تصنع بمكانها، يا اما بال intestine يا اما بال liver، بس ال HDL mainly synthesized in the liver. So the rest of excreted in the small intestine cell as a precursor. من يتصنع ال HDL؟ يصنع اول شيء هو احنا قلنا ال lipoprotein كلها عبارة عن كرات. هو هي الكرات اللي يكون داخله lipid وخارج بروتين. زين، ال HDL اول ما يصنع يسموه nascent HDL. ايش فيه يكون؟ يكون شكله disc shape. شنو يعني disc shape؟ يعني قرص. من يطلع برا ياخذ apoprotein، ياخذ ال lipid، يتحول الى كره، ترجع نقطة وين؟ للل liver. تمام؟ يعني نفس الشيء قرص. Disc shape، مو شكله disc shape، قرص. ياخذ بروتين، ياخذ جمع اي بروتين مثل اللي ناخذه comprising of the phospholipid cholesterol، يحتوي على phospholipid وكوليسترول. وعندنا apo E و apo A. البروتينات اللي موجودة في ال lipoprotein يسموها apoprotein. Apoprotein كل واحد له نوع. فعندنا مثلا كل هسه بالنظري ناخذ كل نوع من ال lipoprotein الى apoprotein خاص به، شنو اللي موجودات فيه. فال high density lipoprotein يحتوي على ال apo E وال apo A. ومن ياخذ الكوليسترول is stimulated by ATP binding receptor protein A 1، يسموه APCA1. ايه هذا ال binding حتى يصير شنو؟ الكوليسترول كله ناخذه يصير فيه uptake. Nascent LDL disc shape. شلون يكون شكله اول ما يصير؟ يكون شكله disc shape. In the circulation it acquire apo C. احنا قلنا بيه هسه apo E، apo A. من ينفرز لل blood شو ياخذ ويانا؟ ياخذ ويانا apo C. وبعدين. وبعدين apo A، عندنا apo A 1 و A 2، هسه نرجع. فياخذ apo C و apo A، وهم lipoprotein، other lipoproteins، ياخذهم من ال LDL ومن ال VLDL and extrahepatic tissue. And بعدين شو يصير بيه؟ يصير spherical conformation، يتحول من disc shape الى spherical، يعني شنو؟ كروي، زين؟ ال HDL acquired cholesterol from the peripheral cell and other lipoproteins. Now this is esterified bile duct. من ياخذ ال lipid من ال peripheral tissue، شو يسوي بيه؟ يسوي بيه esterified، يعني شنو esterified؟ شو اسمك ماما؟ شو اسمك؟ ايه؟ شو اسمك؟ سوزان، يعني شنو esterified؟ Esterification، ester، شنو الاستر؟ رابط. ايه، يعني شنو؟ قولوا شنو؟ من يعرف شنو استر؟ اكيد ester. ال esterification شو يصير بيه؟ يعني ال lipid اللي راح ناخذه، كوليسترول، شو يسوي بيه؟ يرتبط وياه fatty acid، زين؟ ليش؟ بال LAC، LAC هو شنو؟ انزيم، زين؟ مختصر ما اسمه LAC. The cholesterol is transferred to the remnant particles, which is taken up by the livers when the cholesterol is excreted. فمن نرجع نلمها كلها، حولناه الى ester، cholesterol ester، نرجع وين؟ للل liver، للل liver شو راح يسوي بيه؟ Excretion حتى نتخلص من عنده. لا، fatty acid، يربط fatty acid حتى يتحول الى cholesterol ester. هو يجمع الكوليسترول اللي ياخذ HDL. ال HDL هو يطلع نيسي، يروح يجمع ال free cholesterol من الاختيارات. ياخذ هال free cholesterol، يربطها ويا fatty acid حتى يصير cholesterol ester. بعدين يروح وين؟ ال liver. ال liver شو يسوي؟ بين المعدن والوجود. The HDL cholesterol is synthesized and secreted into the liver and the intestine. فال HDL من وين synthesized؟ Mainly وين؟ This can be separated by the electrophoresis. ليش عندنا electrophoresis منفصلة؟ ليش عيسى؟ اللي ورا عيسى. علي. علي. ليش نفصله بال electrophoresis؟ شنو ال electrophoresis؟ شنو ال electrophoresis؟ خدتوها امتحنتوا بيها. ال electrophoresis، شنو ال electrophoresis؟ بيعمل. بنات اللي الصبح. ترى يوصل مال ال light chain. ال light chain مال. يوصل عن طريق التحليل، عن طريق الشحنة. الكهربائي، اللي هو شنو؟ يوصلنا البروتينات عن طريق الشحنة الكهربائية مالتها. فاذا هو lipoprotein يحتوي على البروتين، انا يحتوي على بروتين، نقدر نفصله بال electrophoresis، بنفصل الانواع مالت ال lipid، مالت البروتين، او نسوي له ultra. شنو ال centrifuge؟ حتى جابت المناسبة. زين، composed of the phospholipid، قلنا اللي هي HDL في phospholipid في كوليسترول، هو كوليسترول هذه، okay، apo lipoprotein اللي apo A 1، apo A 2، و90% من البروتين هي سكريات. ممكن نبي apo A و apo E و apo C، 90% من ال apo protein مالتهم هم A، زين، 90% من عندهم هم A. تبقى ratio ما عندنا apo A 2 ل apo 2 2 هي 3 إلى 1. إيه، يعني 2 إلى 1، زين. وعندنا ال HDL اذا من ال intestine ما يحتوي لا على apo C ولا على apo E، اثنيناتهم ما يحتوي عليهم، تمام؟ دكتور هاي عيدي. ال lipoprotein. دكتور عيدي. ال HDL. وقلنا يفرز منين؟ لل intestine او لل liver. اذا من ال liver شو يحتوي لنا؟ يحتوي لنا apo A اللي هو A 1 A 2، ويحتوي لنا على apo C و apo E. زين؟ عندنا اذا كان من ال intestine يحتوي بس apo A، ما بي لا C ولا E، بس A. عندنا النسبة مال A ال A نوعين، ال apo A نوعين، apo A 1 و apo A 2. نسبة ال A1 إلى A2 لا اختلاف، يعني اثنين A1 وثلث A1. زين؟ وال A بصورة عامة اثنيناتهم مجموعهم 90% من ال apo. طيب احنا كيف تقريبا 16% يعني ال C وال E. الباب. لا، هاي اثنين بس، هاي هذه لا، بسرعة. لا، المرة الله. إذا كل ما يزيد ال density كل ما الحجم يقل، قل ال density الحجم شو فيه؟ يزداد. البروتين يزيد ويا ال high density ويقل ويا من؟ ويا low density. فالفرق بين ال LDL وال HDL شو يكون هنا؟ حجم ال HDL مثلا نص ال LDL، والبروتين اللي يحتوي تقريبا انه البروتين ال HDL اكثر من ال LDL. هاي الفرق بين ال lipoprotein. ال density ويا الحجم تناسب عكسي، كل ما كان high density الحجم مالته يقل، ال low density حجمه يكبر. زين؟ ال content of the protein تزيد ويا من؟ ويا ال density، تناسب طردي. كل ما زادت ال density البروتين مالته كيف اعلى، يعني high density lipoprotein البروتين مالته اعلى، low density lipoprotein البروتين مالتها اقل. Example مالت ال high density lipoprotein، عندنا ال sample مالته شنو هو؟ serum. ال serum مالتنا يحتاج بي fasting، ال fasting تقريبا من 12 الى 14 ساعه. نقدر نسويه على البلازما، بس البلازما حال الكوليسترول. اذا تذكرون الكوليسترول ذاك الاسبوع اخذناها، قلنا لازم شنو هي tube؟ شو اسمه؟ شو اسمه؟ سي شو تسوي؟ شو تسوي؟ يلا، الكوليسترول ايش قلنا؟ قلنا بالبلازما وقتها ذاك الاسبوع البلازما لازم يا شنو نستخدم؟ عبد الله. اول شيء لازم نتجنب ال oxalate، chloride، citrate، وهيبارين. وال HDL age related and sex related. يعني شلون؟ هاي مو تقولوا لي، اذا جتكم تقولوا ما مكتوبه. ال HDL تزيد بال female وتقل بال male. زين؟ مالت ال cardiac دائما بال male اعلى من ال female، شو يكون الرياجيل يصير عندهم اجزاء قلبيه اكثر. هم اللي خلصنا يسمع اساس. لا والله ما يجي. بس عكس، يقول لك النسوان راس الرياجيل، بس لا، دائما عندنا ال HDL يكون age related، sex related. يعني شنو age related؟ له علاقه ويا عندكم ال female، قلنا HDL مالتها يسموه good cholesterol، دائما ال good cholesterol HDL مالتها اعلى من ال male. ليش؟ ليش؟ هو شنو الفرق ال male عن ال female؟ هرمونات. فاذا الهرمون الاستروجين والبروجسترون، فال female فدائما تكون عندها شنو؟ ال HDL عالي، من يكون ال level مالت الاستروجين والبروجسترون مالتها. menopause. تعرفون شنو يعني menopause؟ ورا سن الياس تتساوى ال level ما بين ال male وال female. فلذلك ال age related، ليش age related؟ فدايما بال young تكون عاليه، وراها تبدي تقل. زين؟ age related، sex related. زين؟ ال HDL is increased in the hypothyroidism، increased in hyperthyroidism. شنو ال hypothyroidism؟ عندنا بس increase the or HDL increase هي ال contraceptive. شنو ال contraceptive؟ هون حمل. ليش؟ هي اصلا هرمون، احنا قلنا ان هي الاستروجين زيد، الاسبرين، ال phenothiazide، phenothiazide، شنو phenothiazide؟ زين، الستيرويد شنو؟ steroid وال sulfonamide. زين، ال smoking هذا الكحول decrease ال HDL، فدائما تشوفون ال alcoholic patient او اللي يكون smoker يكون عندهم ال risk مال ال heart disease اعلى. ال indication لما نسويهم يا للجماعه اللي هم اصلا عندهم coronary disease، حتى نسوي evaluation لل risk مالهم، ممكن يصيرون او advice as a part of the lipid profile. ال profile اللي هو الدهون، دائما يسوون تحليل دهون. تحليل دهون شو يشملنا؟ كوليسترول، وبعد triglyceride، وبعد HDL، لان نسوي من ال lipid profile اربعه. هنا ال risk مالتنا بال male وال female، احنا قلنا دائما ال female عندها اعلى من ال male، ال female، فتقسم هنا ال risk مالتها. ال low risk مالت ال male يعني شنو؟ يعني يكون هو يكون نسبة اصابته بال heart disease اقل، فشنو يكون من 60 وال female 70، ال moderate من 45، ال female 55، ال high risk اذا كانت اقل من 25 female 35. فاذا تشوفون دائما بين ال male وال female عن أنا شكلي راح تروح وترجع. طب شوف الموضوع. هذا الفرق ما بين شنو ال healthy vessels وال atherosclerosis. يعني شنو atherosclerosis؟ يعني بس فرحان. لما يشوفون ال LDL هنا كل ما يكون زياده ال LDL فيكون ال vessels healthy. ليش؟ راح يسوي لنا uptake من ال free cholesterol. بينما ال atherosclerosis لما يكون ال HDL قليل راح يصير deposition للكوليسترول ال free على مين؟ على ال wall مالت ال vessels، يسوي لنا atherosclerosis، راح يصير narrow. زين؟ لا عادي، ال high density lipoprotein، تقل من ال high density lipoprotein، high density lipoprotein تكون اقل من 40 ملغ per deciliter. شوي من يكون poorly controlled diabetes. يعني شنو diabetes؟ من يكون هو ما مسيطر على السكر مالته ايش راح يصير بيه؟ يقل عندنا ال HDL. ال cholestasis، شنو ال cholestasis؟ يعني chronic renal failure، uremia، وال nephrotic syndrome، يعني بصورة عامة ال hypertriglyceridemia، هاي بصير تكون hereditary، بيكون زيادة بس ال triglyceride. وال familial hypo alpha lipoprotein، هذا هو بالنظري alpha lipoprotein اللي هو شنو؟ ال HDL. شو اسمك؟ اللي مو اخر سؤال اللي قبلك، شو اسمك؟ شو اسمك؟ آية. ايه؟ آية. هاي بالسؤال. عصر. لا بالسؤال. غير فاتحة التليفون. ليش فاتحة التليفون؟ شفت الساعة. لا ما شفت الساعة. ليه؟ نناقشهم بالتليفون. ماما اللي ما يسمع وما هاي قطع.